خلصتي كلامك؟ صح. يلا يا ام نص حجاب. يلا يا شريفه. حجاب انت اللي دقيتي بعد ما طلقت صارت شو كل شوي بدها تفوت مع العالم وترمي عليهم كلام وتطلعين explore. حبيبتي انا ما ادور explore، انا نص المشاهير عاملت لهم block. يا عمري هاي كلام وروحوا شوفوا نص المشاهير طلعتوا عاملت لهم block. لا انا ما عندك حق تجبدي حياتي الزوجية. وانت انت بلشتي تطلعي تقولي انا كل مرة مع داعم، فشرتي رجلي اشرف منك، فشرتي مصوره مو حياتي تنستر وبتقعد، هذا حجاب. انا هيك بفهم، غير هيك ما تدعي، ما تجيبي سيره الشيء، غير هيك ما تجيبي سيره شيء ام نص حجاب. اشرف منك، اشرف منك، احنا اثنين هيك، انا اشرف منك شوي. بدك تغلطي علي اغلطي علي انا، انا كدوحة اغلطي علي لاني انا جاهزة، انا بعرف شو خابزة حالي وشو مجهزة. انا على زوجي بغلط على ابوها، انسان في يوم من الايام كان في بيتي، انسان في يوم من الايام كان حلالي، تغلط عليه بغلط على ابوها اللي رباه. شوف بقول كلمتين تمام، هاي للتيك توك كله يعني للبرنامج كامل. هم اخر اشي ممكن انهم يقعدوا يسولفوا عن الشرف، هم نفسهم متشلحين وبايعين كل اشي بخصهم، اخر اشي ممكن يسولفوا عن الشرف. رح اضل انا وياك بالبرنامج اشرف منهم كلياتهم كلهم وبس. سلام عليكم. انا ما فتت للبرنامج هذا الا ما حاسبه حسابي، الا بقعد نهار ما ينزل الا ما حاسبه حسابي. الحمد لله يا رب، نشم يدي نشبع، هنا نشم يدي نشبع. لو بدي دعم بخلعه هذا، لو ما بدي الحجاب بخلعه وبمسك شعري بقول ربحوني دخلوني ما تدوني، بعملهم كلهم بينزل لي الدعم. لكن القهر انه انا متحجبه وفي ال top 2 مشاهدات 15 مليون متابع، والحمد لله راضية والدي، راضية امي وبابا، يشهد بابا كي يشاهد live ي يقول عندي بنيه، اخوي.